أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. بسم الله الرحمن الرحيم. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق
نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل وقل جاء الحق وزهق الباطل وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا
وإذا مسه الشر كان وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا ويسألونك عن الروح ما شاء الله قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا الله أكبر الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله حياك الله ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا الله أكبر الله أكبر أحسن الله صوتك بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله أكبر الله أكبر نعرة تكبير نعرة رسالة نعرة رسالة الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين
মাশাআল্লাহ মাশাআল্লাহ আলহামদুলিল্লাহ আপনাদের সম্মুখে কোরআনুল কারীমের তেলাওয়াত সুললিত কণ্ঠে তেলাওয়াত করলেন বাংলাদেশের পক্ষে সমস্ত